السلام عليكم، معاكم هويدا أسامة وأهلا بيكم في فيديو النهاردة. الفيديو ده هو أول فيديو أرسم فيه حاجة واقعية معاكم، واخترت العين دي تكون حاجة مش صعبة قوي علشان لو عايزين تجربوها معايا. قبل ما أبدأ، لو لسه ما شفتوش فيديو ال 12 تكنيك اللي كنت عاملاه، روحوا شوفوه دلوقتي وارجعوا تاني، لأن فيديو النهاردة يعتبر تطبيق عليه. هتلاقوا اللينك بتاعه في الديسكريبشن بوكس عشان تقدروا تجيبوه بسهولة. واللي اتفرج على الفيديو فاكر تكنيك ويت اون دراي أو مبلول على ناشف، هو ده التكنيك اللي هنشتغل بيه النهاردة، أو اللي هنشتغل بيه في أي رسم واقعي بشكل عام. في الرسمة دي اشتغلت بورق فبريانو 300 جرام وألوان فان جوخ 24 لون، وكمان استخدمت شوية فرش ألوان مية متنوعة في الحجم. لو عايزين تعرفوا الأدوات اللي أنا استخدمتها بالظبط، هتلاقوا لينك الفيديو بتاع الأدوات في الديسكريبشن بوكس، علشان مش هقدر أشرح كل حاجة هنا. ناس كتير سألتني ازاي بكون ألوان البشرة وفاكرين انها حاجة صعبة جدا، بس بالعكس. لو الشخص اللي أنا برسمه بشرته فاتحة، بحب أبني لون البشرة بتاعه بلون برتقاني ومعاه لون بينك، وعلشان هما ألوان فاقعة شوية فبفضل ان انا اطفيهم بألوان المقابلة ليهم في دايرة اللون، اللي هما الأزرق والأخضر. بس علشان في الرسمة دي بالذات حسيت ان لون البشرة واخد لون أخضر شوية، فطفيت اللون بأخضر بس. وبحب برضو اني استخدم البنيات في اني اغمق اللون بتاعي. وطبعا لو عايزة افتحه بحط عليه مية، مش بستخدم الأبيض خالص. ولو مش عارفين تستغنوا عن استخدام اللون الأبيض في الألوان المية، بنصحكم تتفرجوا على فيديو المونوكروم، هتغيروا الفكرة دي خالص. وبرضه هتلاقوا اللينك بتاعه في الديسكريبشن بوكس تحت. هو اتعودوا كده، اي فيديو هجيب سيرته هتلاقوا اللينك بتاعه في الديسكريبشن بوكس تحت الفيديو عشان محدش يتوه. بدأت الرسمة بطبقات فاتحة خالص، وبدأت ان انا اغمق واحدة واحدة وانا شغالة في الرسمة. وطبعا مش بنغمق مرة واحدة في الاكواريل. في التكنيك الواقعي او الرسم الواقعي بالالوان المية، مهم جدا ان احنا نسيب كل طبقة تنشف قبل ما نحط الطبقة اللي بعدها في نفس المكان. وانا ما عملتش ده في اول الفيديو لان الاضاءة كانت ضاربة في عيني، فما كنتش شايفة الورقة نشفت ولا لا. علشان كده هتلاقوا الرسمة في أولها كان شكلها مبقع شوية أو شكلها مش مظبوط. بس مش متضايقة أبدا إن ده حصل، لأني كده وريتكم اللي مش بيستنى رسمته تنشف رسمته بتبقى عاملة ازاي. ودي طبعا من الأخطاء المشهورة جدا في الرسم الواقعي بالألوان المية. بس الحمد لله أخدت بالي وبقيت بستناها تنشف، فهتلاقوا إن الرسمة بتتحسن طول ما أنا ماشية. زي ما في تلوين البشرة بنحط طبقات فاتحة وبنغمق واحدة واحدة واحنا شغالين، الرموش والحواجب كمان بيتعملوا بنفس الطريقة. رسمت شعر الأول لونه خفيف، وبعدين بدأت أحط طبقة أغمق في أغمق لحد ما وصلت اللون اللي أنا عايزاه. وطبعا الحواجب بنلون تحتيها بلون بشرة عادي جدا كأن مفيش شعر، وبعدين بنحط الشعر فوقيها. كمان في الفيديو ده حاولت إن أنا أحافظ على الإضاءات بتاعتي، يعني ألون من حواليها وأسيبها أبيض زي ما هي. حاولت إني مستخدمش ماسكينج فلويد أو حتى طنش الإضاءات وبعملها بجواش في الآخر، عشان أقول إن مش لازم الواحد يكون عنده كل الحاجات دي عشان يبدأ يشتغل ألوان مية، وإنها في الآخر طلعت رسمة عادية عادي جدا ومقالتش لأ. بالمناسبة هتلاقوا لينك الصورة الأصلية بتاع العين في الديسكريبشن بوكس عشان اللي عايز يجربها ويبعتلي على الانستجرام أتابع معاه. أنا كده خلصت كل اللي عايزة أقوله في الفيديو، وهسيبكم تكملوا بقية الرسم. ما تنسوش تكتبولي رأيكم في الكومنتس وتعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة، وكمان فعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل الفيديوهات الجديدة. كانت معاكم هويدا أسامة، وأشوفكم قريب إن شاء الله. مع السلامة.